عسلامة الناس الكل. برشا طلبوا مني اني نزور ولاية وهران. قالوا لي وهران ماشي بعيدة برشا على العاصمة، presque 400 كيلومتر، كحد اقصى نقولوا احنا 4 سوايع ما بين العاصمة ووهران. قلت علاش لا ما نحوسش في غرب الجزائر. بصراحة برشا قالوا لي وهران هي الولاية اللي تعتبر بالحق deuxième Paris. ما صدقتش، لكن كيف جيت الحقيقة عجبتني بكل المقاييس من كل النواحي. أول حاجة من المباني اللي فيها والمنظر اللي فيها، وثاني حاجة من ال mentalité متاع ناس وهران والأجواء اللي فيها، الله يبارك. ولي أكثر حاجة تعجبني في الجزائر لاتاي، نحب نشرب ديما تاي متاع خاصة الجنوب الصحراء اللي هو معناتها ولاية معروفة في الجنوب، يعملوا أعز تاي في الجزائر. بالحق حوست اليوم، عملت journée شباب على الاخر. بعد عديت المقر الشركة متاعنا اللي احنا نشتغلوا في شركة ارفيا في مجال التجارة الالكترونية، وكان عندي شركاء باش نعمل معاهم اجتماع عمل اغبياء في بلديه بير الجير. اللي يحب يخدم معنا مرحبا به. حصلوا دخلت للمقر الشركة متاعنا ولقيت presque الشركاء يستنوا فيا باش نبداو في الاجتماع متاعنا. بعد ما كملنا الاجتماع دخلت للإدارة متاع أغفيا أكيد باش نشوف ال produit متاعنا، وكاين كليونات يحبوا يشوفوا ال produit. بعد ما كملنا الخدمة تعديت كالعادة، ظلمت علينا الدنيا خاطر كانت circulation في الطريق. الحق تعدت journée مزيانة على الاخر. شوفوا وهران في الليل يا جماعة، وهران في الليل منظر آخر ما شاء الله. وهران كولاية ولا أروع، وقريب العين تموشنت وتلمسان والولايات بالحق في ولايات قريبة ليها، وإن شاء الله نتمنى نزوره بإذن الله باش نزورهم. السلام عليكم.